والنشر والتوزيع محفوظة. خذ اليدين يا محمد تراها أغلى ما ينجاب، أميرتنا أمانة عندك احفظها بدينك دين، وهي تدري بقدرك يا ولد سعيد يا المكساب، لها انت اللي دي وحدك بهالدنيا مليت العين. خذ اليدين. هذه النسخة للاستماع فقط، جميع الحقوق والنشر والتوزيع محفوظة. بدينك دين. هذه النسخة للاستماع فقط، جميع الحقوق والنشر والتوزيع محفوظة. وفيكم اجتمع علي وسعيد خير انساب، مثل الشي وخلي تفرع وتلاقى بقلبين، لقى قلبك اسماء قلب محمد اصبحوا احباب، تلاقوا اطيب انساب العرب بعروقها الاثنين. خذ اليدين، خذ اليدين. هذه النسخة للاستماع فقط، جميع الحقوق والنشر والتوزيع محفوظة. هلا اسماء كل ما في محمد من العجاب، هذه النسخة غدت عينه قلوب من الولع تاخذك من الزين، وعلى عرش الأمير تربع سلطانة الأحباب. هذه النسخة للاستماع فقط، وفيه استبشري بالخير ومد عمره اليدين. ألا يا الغايبين الحاضرين بهالفرح ترحاب، معانا دايما في القلب وحنا اللي بكم حيين، نوادر هالزمان اللي حلف إن أبد ما جاب، بعدهم مثلهم صعب إننا نلقى لهم مثلين. خذ اليدين، خذ اليدين. هذه النسخة للاستماع فقط، جميع الحقوق والنشر والتوزيع محفوظة. تخيلت ان من غاب وراحل عنا هنا ما غاب، للاستماع فقط، جميع الحقوق والنشر والتوزيع محفوظة. اللي راح وادعي رددوا امين، عسى يا رب ترحم انتسابنا لهم مع الباب، ونستقبلهم ونفرح بجية اثمان الغالين، ومحمد وارث المجد من ابوها عندها الانجاب، يشيل اسمه كما البرق على كتفه فخر لسنين، وقف ما بين عم وبين ابوه في عرضة الانساب، يشيلون اللحون المبهجة لعيونها الزوجين. خذ اليدين، خذ اليدين. هذه النسخة للاستماع فقط.